ما درناش هذا خوتي. التصريح تاعو كاع غير رميوه la poubelle. خوتي، هاد الصحفيين، هاد الجور تاع الصحفيين كاع يخلصوا، كاع يديو دراهم، كاع كاع كاع. نجي ليه انا نقول له هاك شحال نعطي لك باش تهضر هذا، يقول لك اعطيني 10 millions d'euros، 5 ملايين اورو، 2 ملايين اورو، مليون اورو، ويهضر. دوك اللي مدلو دراهم يقولوا واش راك تهضر، واش هضر، واش تهضر، راك شايف. انا les contre راهم كاع contre بيتكوفيتش، يحبهم كاع يروحوا ويدخلوا يجيو عباد جدد كاع. بصح هذا ويكذب، علاش يكذب وكيفاش وعلاه ما على بالناش، او يخدم جهة معينه. هذه الجهة انتم تكتشفوها، انا والله ما نقدر نقولها لكم. اكتشف انت وحدك، خدم راسك، تعرف واش من جهة ويخدم. هذا باينة خاوتي، شغل باينه. خطا خطا، ما قنعتنيش كاع هضرتو. دوك à part انت تتبع وتسمع ودير تبلبل، هذيك حاجة واحدة اخرى. تحياتنا ليكم.